السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي قناة لبنى ماهر، مرحبا بكم في القناة على فيديو جديد ان شاء الله. فيديو اليوم خاص بهذا الكيك هذا اللي هو الكيك اليومي اللي كيجي اكثر من رائع، كيجي عالي بمكونات جد اقتصادية، ممتاز رائع، كيجي كذلك لذيذ. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، ما نطولش عليكم، خليكم مباشرة مع المقادير وطريقة تحضير فرجة ممتعة. بالنسبه للمكونات عندي هنايا 3 ديال الحبات ديال البيض من الحجم المتوسط، كاس ديال سكر سنيده اولا سكر حبيبات، كاس ديال الزيت النباتيه، عندي كذلك كاس ديال الحليب، وعندي هنا نصف كاس ديال الماء كيف ما كتشوفوا معايا. كذلك عندي واحد المعلقه كبيره ديال البودره ديال الكاكاو المر، وهنايا عندي واحد القبيصه ديال الملح، ساشيه من وزن 8 غرام ديال السكر الفاني، و15 غرام ديال خميره الحلويات اولا بيكنج باودر، وعندي الدقيق حسب الخليط. هنايا غادي نضيف اول حاجه عندنا البيض، 3 ديال الحبات ديال البيض، وغادي نضيف عليهم القبيصه ديال الملح، كذلك كاس ديال السكر سنيده، وهنا كذلك سكر الفاني. وغادي نضرب هاد المكونات كاملين، من الاحسن انكم تخدموا بالضراب الكهربائي باش يتخلطوا المكونات جيدا، اولا تضربوهم مزيان بالضراب العادي. غنضيف نصف كاس ديال الماء والكاس ديال الزيت، كذلك الكاس ديال الحليب، يعني السوائل اللي عندي كاملين، وغادي نخلط الكل جيدا. وغادي نبدا نضيف في الدقيق شويه بشويه تدريجيا حتى كنوصل للقوام اللي حنا بغيناه. هنا غادي نضيف 15 غرام ديال الخميره ديال الحلويات، وفي نفس الوقت غادي نبدا نضرب في المكونات كاملين حتى كيندمج لينا الخليط. ممكن في هذه المرحله هذه تستخدموا غير هكايا الضراب العادي وتخلطوا الدقيق مع الخليط حتى كنوصلوا لواحد القوام اللي كيكون شويه نوعا ما مائل، شويه ثقيل، ما يكونش خليط لي هو خفيف بزاف باش ما ينزلش لينا كذلك في الفرن، لان هذا كذلك سر من اسرار الكيك باش ما ينزلش في الفرن. بزاف ديال الناس كيتشكوا من هذه المساله هذه، فالكيك الا كان الخليط ديالو خفيف بزاف فكينزل من بعد ما كيطيب. صافي كنبقى نضيف شويه بشويه. الكميه ديال الدقيق دائما كتبقى على حساب النوعيه ديال الدقيق، على حساب الحجم ديال البيض. فكيف ما كتشوفوا معايا فاحنا وصلنا للقوام اللي احنا بغينا. كيف ما كتشوفوا معايا القوام ديالو متماسك، ماشي خفيف بزاف وماشي ثقيل بزاف. هنايا جبت هذا المول هذا، انا غادي نستعمل هذا المول هذا فراه هو غارق بزاف. كيف ما تشوفوا معايا غندهنوه بشويه ديال الزبده، حتى هاد الجهه الوسطى هذه غادي ندهنوها مزيان بالزبده باش نتفاداو ان يلتصق لينا الكيك. وهنايا رشيته بشويه ديال الدقيق. غادي نجيب الكميه ديال الخليط اللي عندنا كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نعلي اليد ديالي وغادي نبدا نفرغه في المول اللي غادي يدخل الفرن. غادي نفرغ تقريبا الكميه قريبه كامله، وغادي نخلي واحد الكميه قليله. هذا بالنسبه لكم اختياري، كيبقى بالنسبه للتزيين الشوكولاته في الوسط ديال الكيك. كيف ما شفتوا معايا بقات كميه قليله ديال الخليط، ضفت عليها هاد الكاكاو المسوس. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا فكنخلط كلشي مزيان. من الاحسن انكم تغربلوا هذاك الكاكاو كيف ما تشوفوا معايا باش كيدخل بسهوله هكا وما كيبقاوش لينا هذوك الكويرات ديالو. صافي غادي نخلطوا القياس اللي حنا اولا اللون اللي نتوما بغيتو، ديروه خفيف اولا شويه قاصح اللون ديالو. بعد ما خلطوه مزيان فكنفرغوا من الفوق كيف ما كتشوفوا معايا. كندير هذا الخط هذا من فوق الخليط كامل. كميه ديال الخليط ديال الشوكولاته كيبقى على حساب الاختيار ديال كل واحد، ممكن ديروا غير شويه اولا كميه اكثر. هنا كناخذ غير واحد السكين اولا معلقه اولا شي عود، وكنبقى نحاول انني ندخلو لان الخليط ما عندناش خفيف بزاف.
غير باش يجي زين ديال الشوكولاته متساوي. وفي هذه المرحله فاحنا عندنا الفران ما كنسخنوش من قبل، يعني كيكون بارد. غادي ندخل ليه الكيك وغنشعل عليه غير من التحت 180 درجه، وغنخليه حتى كيطلع الكيك تماما، وغنشعل عليه شويه من الفوق حتى كيذهب لينا الكيك ديالنا، وغندوزو مباشره للتزيين. هنايا غادي نضيف واحد نصف كاس ديال السكر سنيده في واحد الكسرونه، كنخليو حتى كيذوب تماما بالنسبه للتزيين، وكنخليو حتى كيتحمر على حساب القياس اللي نتوما بغيتو اولا اللون اللي بغيتو. ضفت واحد القبيصه ديال الملح، وكذلك هنايا غادي نضيف واحد نصف كاس ديال الماء، وغادي نخلط الكل جيدا. هذا فقط كراميل اللي اختصرته معكم، فانا سبق لي وحطيته في القناه، غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. زوج انواع ديال الكراميل، فاختصرت معكم فقط هكا تزيين. والتزيين دائما كيبقى اختياري على حساب كل واحد واشنو كيبغي يدير اولا باش كيبغي يزين. هنا خديت واحد 120 غرام ديال الشوكولاته، انا خدمت بالنوع ديال غالا شوكولاته البيضاء، وكنكون طفيت النار. كنبدا نحرك كلشي مزيان، وهذاك الخليط باقي سخون حتى كيذوب لينا الكراميل ديالنا وكينسجم مزيان هذاك الشوكولاته في الخليط. كنخليوه على جنب. وهنايا من بعد ما طابت الكيكه ديالنا فخرجناها من الفرن. كيف ما كتشوفوا معايا تحمرات وخدات اللون الذهبي، كتجي واحد الكيكه اللي عاليه. وهنايا بعد ما وجد لينا الكراميل كيف ما كتشوفوا معايا، هنا عندي واحد الكميه ديال اللوز كونكاسي، ممكن ديروا كذلك كاوكاو. صافي غادي نخلطهم بزوج. فالتزيين كيف ما قلت لكم كيبقى اختياري لكل واحد اشنو كيبغي يضيف. صافي من بعد ما خلطت هاد اللوز والكراميل غادي نزين بهم الكيك من الفوق. كيف ما كتشوفوا معايا الكيك كيجي عالي صراحه، 3 ديال الحبات ديال البيض، كيجي واحد الكيك رائع ما كيبانش في التصوير صراحه كيف ما كيبان في المباشر. وسمحوا لي على التصوير، فالضوء صراحه ما كانش مساعدني في هذا الفيديو هذا. هنايا فكنكونوا كيف ما كتشوفوا معايا فزيناها، وكنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. كيف ما كتشوفوا معايا تزيين بسيط سهل بهذاك المذاق ديال الكراميل مع اللوز عفوا، كيجيو ممتازين صراحه. ممكن انكم ديروا حتى كاوكاو كيف ما قلت لكم، فانا صراحه كنفضل المذاق ديال الكاوكاو اكثر، ولكن كان موجود عندي هذا هو اللي هكا مهرس موجود اللوز. كيف ما كتشوفوا معايا فكتجي عاليه الكيكه ديالنا، كتجي ممتازه، كتجي خفيفه رطبه، والمذاق رائع. كيجي هذاك اللوز مقرمش مع المذاق ديال الكراميل. والكيك ديالنا فهو هذا كيف ما كتشوفوا التزيين من الداخل كيفاش جا. كيجي هذاك الشوكولاته كيجي في الوسط ديال الكيك. فالكيك صراحه عالي، فالتصوير ما عطاش النتيجه النهائيه كيف ما هي. كنتمنى هاد الوصفه هذه اولا هاد الكيك هذا ينال الاعجاب ديالكم، لان صراحه مكونات كيف ما شفتوا معايا جد بسيطه واقتصاديه، وبسرعه كنوجدوه يعني بسرعه كي يكون واجد. كنتمنى ان شاء الله نلقاكم فيديو قادم بحول الله. وإلا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش السبسكرايب وتفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد القناه اكيد الى عجبكم المحتوى. وهنايا فغادي نخليكم مع نفس المكونات خدمت بهم كيك اخر في نفس هذيك اليومين. كيف ما كتشوفوا معايا كيجي واحد الكيك اللي هو عالي، وكذلك كيجي خفيف زوين ممتاز. والتزيين دائما كيبقى اختياري، هذا فقط درته بشويه ديال المربى ديال الفريز، وغادي نزينه بشويه ديال الكوك اولا جوز الهند. بالنسبه للتزيين دائما كيبقى اختياري لكل واحد يدير اللي كيبغي، ودائما كيف ما كنقول لكم نحاولوا اننا نزينوه بالموجود في البيت. فبالنسبه للطياب، الناس اللي غادي تسولني على الطياب ديال الكيك، بالنسبه للناس اللي كيشعل لهم الفران من الفوق ومن التحت في نفس الوقت، حاولوا انكم تحطوا الكيك ديالكم عادي الفران مشعلينه عادي على 180 درجه، وتحطوا واحد 2 لاطات وحده في قلب وحده، وتحطوهم تبعدوا شويه على الكيك من الفوق، تحطوهم في الجهه العليا ديال الفرن باش هكا يحبس لكم الحراره وكأن الفران شاعل غير من التحت. هذا السؤال كيتطرح عليا بزاف ديال المرات في الفقاس في البهله في الكيك، وكنحاول انني نجاوب عليه، ولكن ان شاء الله كيف طلباتني واحد الاخت وواحد الاخت اخرى انني غادي نطرق ليه فيديو خاص ان شاء الله. فبهذا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. شكرا لكم على المتابعه ديالكم، الى فيديو قادم بحول الله. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.